J'espère que راكم bien. حبيت نسقسي عليكم، donc راني نقصر معاكم ب les messages، mais je veux que نهضر معاكم، نطلع عليكم، parce que البارح بالي بلي كانت زلزلة قويه. ناس بجاية واش راكم؟ كيفاش؟ parce que شفت بلي ضربت قوية في بزاف في بجايه، و y avait des dégâts شويه، donc طمنوني. Et sur Alger تاني ضربتها، انا حسيت لها مليح، donc vraiment حسيت لها مليح، كنت مازال ما رقدتش. Ben voilà، donc ربي يستر، ربي يستر، كثروا من الدعاء، كثروا من الصلاة. وهذه هي، هذه هي الزلزلة، هذه هي، لازم واحد يتقرب من ربي اكثر. انا في عواشير، ادعوا، كثروا من الدعاء، ان شاء الله فيها خير. هكذا تهلاو في رواحكم بزاف، و désolée مانيش نبان بزاف، مانيش نقصر معكم بزاف. Et voilà، j'ai mes raisons، وهذه هي. تهلاو تهلاو تهلاو، هذا ما كان، تهلاو في رواحكم وفي اللي قرب ليكم. Donc كاين بجايه، جيجل، سطيف، bon سكيكدا، parce que من قبل ضربت في سكيكدا. قولوا لي les ولاية اللي نقاسو، قولوا لي وين هكا صراو خسائر وكامل، كتبوا لي. ان شاء الله خير. كما قلت لكم، والله ما كاش كيما واحد يدعي، دعاء، كثروا الدعاء، كثروا استغفار، كثروا صلاة، وان شاء الله فيها خير. هذا ما كان، ربي يرفع علينا البلاء، وهذه هي، parce que où va le monde، والله غير où va le monde. هذا ما كان، et c'est tout. كش ما يكون جديد ولا راني نعاود نجي نطلع عليكم. عند Maison du Fondant، voilà، donc يديروها livraison كلش، donc طاقيكم compte تاعهم، تدخلوا تشوفوا les prix، تشوفوا كلش، وعندهم plusieurs flavors، les fondants تاعهم بزاف بنان. Voilà، تدخلوهم بركي في ال four et tout. لي كيفاش تغارديوهم وكيفاش تسخنوهم وكلش يجي لداخل. Voilà، les كيما نقولوا les instructions à suivre. Voilà، miam miam miam، moelleux chocolat. Donc voilà، ريحتو déjà غير درت هكذا ريحتو تهبل. Donc دخلوا عندهم في compte تاعهم، passez une commande، يليفريوكم، et تشوفوا les prix، تشوفوا كلش. Bon، هذا il a l'air super super bon. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Donc voilà.